السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيتكم في une nouvelle vidéo اللي تخص les premières années SMV. Les autres بإذن الله إن شاء الله يكونوا des autres vidéos بالنسبة لكم les deuxième année, les troisième année, etc. Donc pour les premières années اليوم جينا جيت يعني ندرسوا مع بعض la biologie cellulaire. La biologie cellulaire كما ذكرت في la dernière vidéo اللي هو un module de base اللي تركزوا عليه بزاف وراحين تستحقوا بزاف ابري ميم في لو دوزيام سيمستر راحين تدرسوا لا بيولوجي فيجيتال ولا بيولوجي انيمال. لازم تستحقوا يعني لا بيولوجي سيلولار، قصدي الباجاج اللي ديتوه من لو بروميير سيمستر. وميم بور دوزيام اني يعني كامل المشوار الدراسي ديالكم راحين تستحقوه هذا لو موديول بزاف. دونك لا بيولوجي سيلولار ولا لا سيتولوجي كما راكم تشوفوا le terme de cytologie en deux parties. Donc à chaque fois تشوفوا هذا le suffixe تاع logie, c'est-à-dire c'est l'étude. Cyto c'est un mot grec اللي نقصدوا به la cellule ولا الخلية. Donc c'est l'étude de la cellule, la biologie cellulaire. نبداو بدي جينيراليتي ومن بعد نبداو نديتايو بالعقل. يعني اذا ما فهمتوش ان تيرم ولا ما فهمتوش عفسه ديروا في بالكم بلي رانا رايحين نزيدو نديتايو فيها ورايحين نشوفوها ابري. سي جوست دي جينيراليتي. دونك لو موند فيفون اي ديفيزي ان 5 غاني. معناتها العالم الحي يعني قسموه ان 5 غاني. ان غاني نقدروا يعني نقدروا نعوضوها بكلمه فصيله اذا مانيش غلطه. دونك 5 غاني اللي هما لي زانيمو لي فيجيتو الحيوانات والنباتات، لي شامبينيون اللي هما الطفيليات، لي بروتيست اللي هو ان غاني ديفيرسيفيي و ان غاني ديفيرون. ديفيرسيفيي ستادير متنوع و يعني متكون جينيرالمون من لي زوكاريوت اونيسيلولار. اونيسيلولار يعني وحيدة الخلية وراحين يعني نديتايو ابري. اي عندنا cinquièmement les prokaryotes. Les prokaryotes اللي هما les bactéries. Voilà, donc هادو هما les 5 règnes اللي عندنا. Après, نشوفو une petite remarque. قالك la classification des espèces est un système international. واش معناتها c'est un système international? C'est-à-dire les noms scientifiques des espèces, des genres et même des familles, etc. sont les mêmes dans le monde entier. C'est-à-dire في le monde entier هاد les noms ما يتبدلوش ويعني يعني معترف به دوليا. هو un système international. Donc la classification traditionnelle en 5 règnes a été ramenée en l'état actuel des recherches à 3 domaines du vivant. يعني قسموهم لنا en 3 domaines مجالات اللي هما des eucaryotes, les eubactéries et les archibactéries. وهادو نزيدو نديتايو فيهم après. نعاودو نرجعو لي 5 règnes اللي ذكرتهم من قبل. عندنا premièrement les prokaryotes. واش هما les prokaryotes؟ يضموا لنا les bactéries les archibactéries dépourvues de noyau. c'est-à-dire ما فيهمش يعني dépourvues de noyau, c'est-à-dire je sais pas كيفاش le terme راح لي en arabe. dépourvues de noyau c'est-à-dire ما فيهمش un noyau. خالي فوالا خالي من النواة. هذه هي حقيقي النواة. لا بدائي النواة، بدائية النواة. فوالا لي بروتيست اللي هما دي زوكاريوت اونيسيلولار كي تلاقاو بكلمة اوكاريوت c'est-à-dire حقيقيات النواة. فوالا unicellulaire c'est-à-dire وحيدة الخلية. les champignons c'est des eucaryotes pluricellulaires c'est-à-dire حقيقيات النواة متعددة الخلية. les végétaux اللي هما des eucaryotes pluricellulaires réalisant la photosynthèse يعني يديروا لنا التركيب الضوئي. les animaux اللي هما des eucaryotes pluricellulaires hétérotrophes qui ingèrent. واش معناتها hétérotrophe؟ hétérotrophe معناتها c'est des organismes incapables de faire يعني incapable واش معناتها hétérotrophe؟ c'est-à-dire هادو des organismes ولا les incapables de synthétiser ou incapable de faire la matière organique.
نستعملو synthétiser donc incapable de synthétiser la matière organique معناتها ما يقدروش وحدهم يديروا ولا يركبوا لا ماتيير اللي يتغذاو عليها لازم لهم des autres organismes اللي يديروا لهم لا يعني يسينتيتيزو لا ماتيير اورغانيك باش هما يتغذاو عليها. و هيتروتروف هي العكس تاع اوتوتروف معناتها يتغذى بنفسه، هو وحده يركب لا ماتيير اورغانيك ويتغذى عليها. جيسبر تكونوا فهمتوني، واذا ما فهمتونيش راح نطرق ليها يعني après. Plan d'organisation cellulaire. Le monde des cellules, c'est-à-dire عالم الخلية, est subdivisé en deux grands groupes. مقسم ل deux grands groupes qui sont fondamentalement différents dans leur structure interne et leur organisation générale. يعني يختلفوا في الطبيعة تاعهم الداخلية la structure يختلفوا يعني في التركيبة الداخلية et l'organisation générale والتركيب يعني الكامل. عندنا premièrement les prokaryotes du latin pro avant et du grec كاريون نوايو. دونك عندنا برو اللي هي مقسومه لدو، دونك برو يعني افون اي كاريون اللي نوايو يعني بدائي النواة. فوالا بدائيات النواة. sont des êtres vivants unicellulaires وحيدة الخلية dont l'ADN est libre dans le cytoplasme. يعني l'ADN يسبح يعني يكون libre في السيتوبلازم كيما لي بكتيري باغ اكزومبل. دونك هذه جو بونس كو قريتوها في تيرمينال باللي لي بروكاريوت اللي هما بدائيات النواة افون نوايو كيما راكم تشوفوا لا ترادكسيون سون دي زيتر فيفون اونيسيلولير يعني وحيدة الخلية. وعندنا لي زوكاريوت. واش هما لي زوكاريوت؟ اون اون اورغانيزاسيون كومبلكس يعني عندهم تركيبة كومبلكس يعني متركبة dans l'ADN enfoui dans le noyau. Donc l'ADN enfoui dans le noyau entouré d'une membrane nucléaire. يعني entouré يعني محاط voilà une membrane nucléaire اللي هو غشاء خلوي. Il constitue un très large groupe d'organismes unis ou pluricellulaires. يعني فيه بزاف les organismes, donc la majorité des organismes sont des organismes eucaryotes ou يكونوا unis ou pluricellulaires, c'est-à-dire وحيدة أو متعددة الخلية. وعندنا une autre remarque اللي هما les eucaryotes. واش هما les eucaryotes؟ هما échappent à ces deux organisations يعني مختلفين على هاد les deux organisations اللي ذكرتهم et forment un groupe à part. يفورموا لنا ان جروب وحده ابار ونجو ابخي وان شاء الله في دوزيام اني تزيدو يعني ديتايو فيهم. فوالا واش يبقى لنا ما حبيتش جوغ دي فيديو طوال، حبيت ندير في لا فيديو 10 مينوت حتى ل 15 مينوت ماكسيموم باش ما تكرهوش وباش تبقى لكم ديما حلوه. دونك ندوزو ابخي نشوفو عفسه اللي رايحين تستحقوها بزاف. بالك ما راحش يديرها لكم دوكا البروف وبالك يعني ما راحش تشوفوها دوكا، مي جيمري بيان كو نديرها لكم لهنا تشوفوها يعني وتدو لي مو اللي رايحين تستحقوهم ابخي واللي هي رايحين نشوفوا لا سيلول ومكونات الخليه تو سامبلومون. عفسه اللي ما راهيش يعني جديده عليكم، برك رايحين نشوفوا البيانات اللي كنتو ديروهم في الليسي نشوفوهم ان فرونسي كيفاش رايحين يكونوا كيفاش راح تكون الخليه. فوالا هذا مكان نجوزو نشوفوا هاد لا بارتي. فوالا رحت 5 رسمت لكم لا ستركتور سيلولار ولا اون سيلول. فوالا وحطيت لكم لي ديفيرون اورغانيت يعني العضيات اللي كاينين في لا سيلول. هنايا جو سي كو على بالكم لي ديفيرون اورغانيت اللي كاينين و جو سي كو قريتوها يعني افون في الليسي، مي جوست هذوك لي تيرم حبيتكم يعني تشدوهم، حبيتكم كي تكمل هذه لا فيديو يكون على بالكم جو سي بون شديتو هاد لي تيرم فراسكم، ما تبقاوش يعني كيما الليسي
حويصل وشبكة هيولية اكسيتيرا، لازم تحكموهم هاد لي تيرم سي بون. دونك عندكم بريميرمون نبداو الغشاء الخلوي اللي هو لا ممبران بلازميك. فوالا، دونك لا ممبران بلازميك اللي هي الغشاء الخلوي. ابري عندكم لو سيتوبلازم اللي هو الهيولة، هذا اللي لداخل. دونك هذا اللي تسبح فيه كاع لي زورغانيت، الهيولة هو سيتوبلازم. ابري عندكم لاباراي د غولجي اللي هي جهاز غولجي، فوالا راه مرسوم لهنا. عندكم فيزيكول، هادو الحويصلات اللي راكم تشوفوا فيهم، الحويصلات هما لي فيزيكول. وعندكم ريتيكولوم اندوبلازميك. دونك ريتيكولوم اندوبلازميك فوالا هذا اللي راه مرسوم لهنا وراه لاصق في لا ممبران نوكليير نوكلييك، في لا ممبران نوكليير راه يعني واضح. عندكم اوسي هنايا لو بور. دونك لو بور نقدروا نسموه هذا اللي ما بين اللي راه جاي في يعني في لا ممبران هنايا، جو بونس يسموه مخرج ولا فجوه فوالا فجوه. عندكم لا دي ان بيان سور هذا. عندكم هذا لونسامبل سي ان نوايو لونسامبل. وعندكم النيوكليول، هذا النيوكليون كما كنتو نسموه كنا نسموه في الليسي. فوالا هذه هي لا ستركتور سيلولار. حبيت نزيدها لكم باش يعني يزيد الرصيد ديالكم، يعني سي ان باجاج وراكم تتعلموا انصامبل وتشدوهم يعني سي بيان، ما تبقاوش يعني بلي تيرم تاع الليسي. هذا مكان بهذه نختم لا فيديو، نتلاقاو ان شاء الله في لا دوزيام بارتي وين رايحين يعني ندخلوا في لي ديتاي باذن الله. واشاك فوا كما قلت ما راحش نطول في الفيديو، جوست هكذا 10 مينوت حتى ل 15 مينوت اونصامبل باش ما تكرهوش. اون بليس يعني لو كان تدو اون انفورماسيون ولا دوز انفورماسيون سي بيان. ونكملوا ان شاء الله في لا دوزيام بارتي. بالتوفيق للجميع.